فهمت؟ في اليوتيوب. بالله لحظه، بالله لحظه، بالله. فهمت؟ ماهر بعث لنا فازه، بالله دقيقة نشوفها، لحظة بركة جيفلو. نوريك كيف. Sandbags to put out fires. Look at this. What in the world? LAF. كاتبين رجال الأطفاء في لوس أنجلوس استخدام حقيبة نسائية للإطفاء. أمريكيون ساخرون، جميع أموالنا ذهبت لأوكرانيا وإسرائيل وهذا ما تبقى لدينا. يا حما فما كان ثلاثة زبابل نتاع ماء يعبيهم الحماية، فهمتي؟ إيه مش عرفت انك ال hyper pump اللي تلقاهم في كياسات هذوك، عرفتهم؟ اي. وحدين. نعرفهم. الحديد في وسط الكياس، عرفتهم؟ نعرفهم، إيه. ما يخدموش، خدموا كان ثلاثة، تصور انت ما خدموا كان ثلاثة. معناها من قبل، apparemment من قبل يعرفون. ماهيش عادية يعني. لا لا. إيه. فما حكاية. بيغزر حمراء لحظة. تراه وريني. هذا ChatGPT 4 عندي انا، فهمت؟ بارتاجيت انت حاجة توا؟ هذا ChatGPT 4 ليك انت حل cam هاو. اه حل cam، دقيقة بركة بالله. اطلبني، يا شبيك مشيت ديسكورد؟ بالله اطلبني privé، لحظة بركة، نطلبك privé، نبعث لك message باش نطلبك privé. مش طلبني privé. لهنا انت هاك مهمشتني لهنا. ذكي راهو جيفلو، ذكي برشا يا اخي. مش انت كنت حل cam واي واحد يدخل غادي ينجم يشوفك. هذا ChatGPT 4 انا اللي عندي بالفلوس، فهمت؟ هاي ساعة دقيقة نبارتاجي. يعني أنا ولا ما نبارتاجيش؟ لا نبارتاجي عادي، ما قلقنيش. partage، يلا. تعمل في اغاني للصغار، كرتون؟ للصغار، عندي chaîne اسمها زو باند، هاي ريتها. هاي. فهمت؟ تمشي لل ChatGPT تكتب له، تقول له اعطيني غنايه مثلا على الحيوانات ولا على اي حاجه، معناها bon انا ليه بالحيوانات تو. فهمت؟ تعمل copier هذيك وتهزها لل Suno، هذا Suno AI هذايا، تحط ال copier هنا نتاع الغنايه، يخرج لك غنايه، يغني لك كل غنايه في verse معناها، فهمت؟ اللي هي هاي الغنايه معناها ولات مش تسمعها لا محالة ما. هاي ابعث انا، انت مازلت ما هبطتهاش. مازال قاعد نخدم فيها الغنايه، فهمت؟ يعطيك برشا فيرسيونات نتاع الغنايه كيفاش تحبها، فهمت؟ شو اسمه بالله ال site نجربوها؟ ومن بعد فازة. هيلو Suno اسمه. شنو نكتب؟ Suno شنو؟ ايه Suno شنو؟ Suno AI. Suno AI، هاو طلع لي، إيه. نعمل فيه inscription ولا لا؟ بعض. اللوجو نتاعو احمر هذاك. تعمل. الاولاني. بلاش تعمل juste بال لحظة مش نشوف حمد. باهي. اني عملت فيها inscription، Suno AI، هذاك هو ال orangé ال logo نتاعو. مش orangé احمد. هاكا هذا ما هو، تن بارتاجي لكم بعد، قول لي اي. من بعد بارتاجي، مش مشكل. تحط ال texte لهنا على جنب، تعمل custom، تحط custom ومن بعد تحط ال texte لهنا وتعمل generate، يخرج لك الغنايه، ال type الغنايه اللي حاجتك بها انت. bon انا اخترت خاطر nursing و rhyming اللي هي نتاع صغار هذيك، فهمت؟ تنجم تختار انت trap beat ولا drill ولا اللي هو، فهمت؟ باش تبدلها معناها راب، فهمت؟ وتصب الغنايه على روحك، ومن بعد تمشي ال Hailuo، هذا Hailuo اسمه، فهمت؟ تعمل به فيديو. هذا تخدم بها، يخدم لك Hailuo، يخرج لك، تحط ال verse نتاع الغنايه وهو يخدم، يعمل لك génération، يخرج generate، يعمل لك هكا فيديوهات، ريتهم؟ يخدم لك الفيديو. فهمت؟ ال produit الاخراني هاو كيفاش معناها، هذه خاطر ماهيش كاملة لا محالة، ما هاو كيفاش تاع كوميكيات نتاع صغار، فهمت؟ إيه، تنجح الفكرة. معناها ينجح على الاخر ال concept تاع الفيديو، خاطر ال free ماهوش باهي. وقد يقعد طولها الفيديو؟ وقت ما تحب هو انت juste هو يهبط لك فيديوهات، كل فيديو تاخذ 5 ثواني مثلا ولا 6 ثواني. تهز من تعمل هنا وتحط مونتاج. تهز منه وتحط منه. تحط في مونتاج، تحط الغنايه لهنا، تحط باهي. الفيديو. شفت فوقك. Gflow الفكرة هذه، انا نلقى فيديو نهارين التالي قلت هذا نتفرج فيه مع الشات ساعه، يحكي في نفس الفاز كيفاش تستعمل ال AI باش تعمل فيديوهات وتهبط في اليوتيوب والحكايات هذيك الكل. انا مثلا عندي فكره فلوس. انا عندي فكرة نتاع انيم، والله مش من فخره، عندي فكرة نتاع انيم ماهوش عادي، يفلق على الاخر. كان نلقى site نجم نعمل. تقول له لا لا، مشيت. قول له وين مش ما عطاني نخدم. شيء. المشكلة عملت او مشكلتي شنية؟ Les scènes، عملت scène الاولى فيها اعطيته الفكرة وكل شيء، فيها caractère. ال scène الثانية يعطيني caractère واحد اخر مش نفسه، معنا نفس التصويره. ما عرفتش كيفاش نخليه هو. لا، ما تنجم، انت لازم تقول له محمد. انا هكا عطاني نفس التصاور ريتم ولا نفس الحيوانات ولا. اه، انا ما عطاني. شنو اسمه site هذا؟ هو خاطر هو هذا هو ال site ال AI اللي نخدم به انا. هاي. او كيفاش عم نخدم به انا؟ شنو هو ال ChatGPT؟ على قد ما تحكي معاه على قد ما يفهم لك شخصيتك شنو تحب، فهمت؟ يولي direct، معناها انا مثلا نقول له اعطيني غنايه توا، direct يحطني في ال monde هذاك نتاع نيون ونتاع الحيوانات هكاك والوحدين هكاك، فهمت؟ ما يحطنيش في random. معناها ديما نحكي معاه نقول له نحب نفس ال principe، معناها ما نحبش حاجة مختلفة ولا حاجة حيوانات اخرين، الا ما نقول له بدل لي، معناها حط لي pets، ما تحطليش حيوانات نتاع غابه، حط لي قطوس وكلب وعصفور، فهمت؟ تو فهمت. لازم قال على قد ما تحكي معاه على قد ما يفهمك. وانا ذا ال ChatGPT صاحبي Shadows نتاعنا. تحسه تربي عليه الكبر هكا ولا لا؟ تحسه يولي العظيم ما نقول له Shadow اغزى، نقول له what's up Shadow، شو يقول لي؟ صح جعفر. اغزى ايش قال لي؟ What's up Gflow، ready to drop some more hit for يا ويعرفك direct هذا يا معلم. نتاعنا يا ولدي ال Shadow دي. يخوف l'intelligence artificielle. يونغر. لا، حط له حنش في نوترون. ما يصيرش، ما يصير، ولا مهبول هذاك ولا غالب. نوترون. المهم فهمت عمك، برشا سيتات اخرين فما راهو، معناها تشات اي واحد ينجم يعملها. الفاز حكاية فارغه، معناها ما تكلفش حتى فلوس، من غير فلوس. ChatGPT مش لازم تهبط لي بالفلوس، تهبط الاخر ببلاش، فهمت؟ مش بالضرورة تخدم، تنجم حتى قصصك هاو، تكتب قصه، قول له اعطيني، اكتب لي قصة وتهزها تحطها ويخدم. لا لا، انا عندي قصة نتاعي، عندي قصة تاع انيم، كيف فما caractère عنده قصة باش يعيشها وعنده ماضي نتاعو وكذا وفايتوات وكل شيء، قصة محترمه على الاخر، باهيه على الاخر. معناها كيفاش باش نعملها؟ كلمت عليها احمد، يعرفها هو، احمد مناه صاحبنا. ما نجموش نعملوها، معناها لازمنا برشا فلوس وبرشا هم و équipe وكذا. يا اخي جات الفكرة بال AI، قلنا هي علاش واحد ما يعملهاش بال AI؟ تو هذيك هي تو. انا عطاني حتى لعبه، انا قلت باش نعمل لعبه، قلت باش نعمل لعبه، خرج لي الكراهة باسمها الدوب تكس the ultimate vehicle. direct خرج لي، قال لي ها من كراهة بنيون وصنادق وتاخذ ال power boxes وال stuff هذوكم، فهمت؟ تولي صواريخ وتولي طيارات وتولي مش normal. عطاني كل شيء مثلا، حتى الكودات، عطاني الكودات حما، خلي يهز الكود هذا يحطه في ال site هذاك في ال Unity Hub، حطه في ال site وتتهبط نصنعوا لعبه مع بعضنا بلاش، قال. لا ماهوش عادي. باهي، غزل لي، هذا هو، ترى شوف بالله في الشات، هذا هو اللي تحكي عليه، ال site اسمه Suno AI. ال parole اما بالعربية اختار كلمة. ارجع محمد، انا بعثت لك اياه ولا انا بعثت لك اياه تحب. هذا ما يعملش نمط الموسيقى، العنوان نسيت 3 مرات. كيف نعملوه anglais؟ برا نعملوه anglais. بالعربي. في بالي باش نعمل حاجة بالعربي، نعمل غنية بالعربي. محمد، انا بعثت لك اياه، لحظة برك. اها، هذا هو اسمه Suno. ترى نجربوها. شوفوا ChatGPT، ChatGPT، هو تشات. ليه يا ودي؟ شو فيها كيك؟ مش كيك. ماهوش هذا. برا خلينا نجربوا ال site هذا، ترى برا نجربوه ChatGPT، نمشيو ChatGPT. وين سكان هذاك؟ هذا هو ChatGPT ترى. قال لي خلص، السلام عليكم، قال لي خلص. Écrit نكتب له حاجة دقيقة برك. Une chanson. Ya, Maura, muchas gracias. Gracias por tu trabajo y tu trabajo. ترى. Ok. شوفوا ChatGPT. Ok, sí, lo voy a hacer. Muchas gracias. Hasta luego. Hasta luego. Cuídate. شوف شنو قلت له écris une chanson rap. وشوف كيف كاتبها en tunisien، حتى انا في عندنا EN كتبها ON. باهي، شنو قال لنا؟ العنوان: احلام الشارع. حمد، شنو عندك تيك توك؟ شنو اسمه التيك توك نتاعك حمد؟ اسمه سنفارة، اسمه بسيكو ام، هذاك هو. اسمعني اسمعني، يجي فلو هاي كتبت لنا titre، هاي كتبت لنا titre. البيت الأول: في زقاق المدينة تحت ضوء القمر، نحكي على حياتنا ونقلب في الصفحات، نكتب سطر، الناس يمشوا بسرعة وأنا وحدي هنا. وفيه تو ال refrain: أحلام الشارع نعيشها كل يوم، أحلامي في جيبي، كأني كنت في غفوة سكينة، نتحدى الصعاب، نغني من القاع للقوم صوتي. باهي، هذه تو نهزوها هذه. نمشيو نهزوها نحطوها في ال site، اللي هزوها في ال site هذا. ترى خلينا ننظفوا. ال sono ولا؟ لا لا، لحظة، باش نعطوا sono لهنا، هو ال site مكمل هذايا. إسقاق المدينة، نحكي عن الكورس. كيكا هو البيت الثاني. يفهموا كي يقولوا الكورس زعما والجسر ويفهمني زعما. اي برا برا برا، ادخل. طيب. نمط كويس. موسيقي. هذا. راب، ادخل العنوان. Porque se va a bajar. Yo es que la música no tiene más, ¿no? Sería más oscura. كوكا. Y otro me toca es más انشاء، يلا. oscura. اسمع، عندنا غنية قاعدة تطيب. Ajá. في بالي غايب، قلت خلينا نجربوها. La de la ceja. ال sono قاعد يخدم فيها. ها او قاعد يويني سكاماونا. Ay, no. يا دي باش يهبطوا لك فيديو، يكذبوا عليك، هذا يكذبوا علينا. قلت لك عمر الديك مش هذيك الواحده، ما حبش تفهم. باش يصير لنا فيروس. برا يا ودي، ربي معاك، برا ربي معاك، نحي علينا هذه. يلا، انا هو ال site، شنو اسمه ال site؟ اسمه ال sono. بحذا برشا حس، بحذاك برشا حس. اللي ابعثوا لي في lien بالله. هذاك هو ال sono، عملت sono AI وما خرجليش. Ma préstame tu teléfono para buscar los datos. انا هو منهم هذا. O sea, que sí te pegó mucho. هاكا بعتك على الانستغرام محمد، انا ما وصل لل site. ابعث لي على ديسكورد، ابعث لي على ديسكورد. محمد، استغفر الله العظيم. ما تنجمش تبعت على ديسكورد بمريقل. هاي هندخل على انستغرام هاي. ديسكورد. باش نشوف في لا. انستغرام. بعت ديسكورد. سونوكو، هاوكا هذيك هو الثاني، سونوكو هذا هو، ها هو يا هاوكا كان قلت لي هذا اللي دخلت له. هذا هو. مش قاعد نشوف انا خاطر مسكر ال cam. اني باش نبارتاجي لك، ها. اني بارتاجيتك، اني تنجم تشوفه معي في ديسكورد. به وين نمشي باش ن generate song؟ نمشي لهنا. على اليسار يا ودي، لحظه، ايش بيك؟ ندخل طول في الموضوع رانيا. نمشي على اليسار تلقاها home ولا create اللوطه. هاي create، نمشي create. Create هاك، صحيت هم. واضح. باهي، الفوق لهنا فما custom، ريتها custom محطوطه، حط custom هاك. فوق. ريتها ولا يا هايلاند؟ ويني custom؟ يا اعمل account، اعمل compte ساعه، تعمل compte. نعمل account برا، خلينا نعمله بالواحد. باثنين. يلا، انا عملنا account. باهي، ينجح هذا كان ينجح تو نعود نعمل فيه compte. قداش هو ال compte بلاي في الشهر؟ يا ودي يمشي بلاش، اعطينيك بلاش تو. باهي، لا لا، مش كيما بلاش، كيما مش بلاش. لا لا، امريكا بلاش، باهي، مش خايب. باهي، لهنا نعمل، نحط instrumental، نحط ال instrumental. وين؟ ما فماش، ما نشوف في شيء حمر. يعني عامل لك، هاني حاط لك Discord، ماكش تشوف في Discord؟ اي، ما نشوف بلاكه كحله، ما نشوف. اي، بلاكه كحله، ماكش تشوف فيها؟ تشوف في الكتيبة لهنا. اي، ما تجيك هكايا حمر، مش هكاك، هاو كيفاش تجيك. هاو كلاح، هاو قال لي لهنا ان agressif، اسمعني. Rafraîchis ال page حمر، rafraîchis ال page حمر، ما يسالش، وسع بالك. اه لا لا، جوي باهي. ها rafraîchit. اسمعني، انت ماكش قاعد تشوف، هاني باش ن partager لك. قاعد نشوف فيها كحلة هكا، create درا شنو song to see them here، هكاكا ولا؟ هاني باش ن partager لك. اي، تشوف هي كحلة قاعده، اما لهنا عندك قال لك ما تفوتش 200 كلمة الغنية، قاعد تقرا فيها ولا لا؟ انا عندي 3000 انا، مش 200 كلمه. هذاك علاش، خاطر بالفلوس. اجا خليني نعمل. من غير فلوس عامل وانا يا حما بلاش، حليت compte كيف كنت. باهي، ال custom وين custom؟ باهي، وريني juste، انا هاني باش ن partager لك. Normalement custom، هاي custom، normalement تبدا custom. باش ن partager لك l'écran كامل، باش ن partager لك l'écran. اجا تفرج، هاي l'écran. اجا تفرج. توا normalement تشوف، يعني partager. Watch stream، لحظه. صحيت، هاي باهي، custom الفوق، هاي لهنا يا حم. Custom. صحيت يا باهي يا حم. نعمل get start. اي يا غالي، هاك غاديك حط الغناء نتاعك، صحيت. يا محمد. برا خويا، هكا حتى باهي لهنا. باهي، اللوطه تهبط اللوطه. Juste. Style نتاع الموسيقى كيفاش تحب، style stock music style اللوطه، شو فيها الغنايه صحيح. لا لا، خلينا نحيلو الكورس هذيك، الكورس الجسر والحكاية النهاية، voilà، هذا ChatGPT بالطبيعة نحيوها. خلاها، ما بينحيها وحده يا حما، يا AI ماهوش عبد السلام. باهي، واضح. نعملوا هذيك نتاع الموسيقى aggressive dark hip hop. وين hip hop؟ فما hip hop؟ اكتب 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 حما، اكتب. Rap، rap، نحب نحط rap. Rap، drill، aggressive، حاجات هكاك طيشهم باش يفهم روحه. راب. Trap، حط trap كيف كيف. Rap، trap، هكا هو. باهي، مش مشكل، ياخذ بخاطرك يا سيدي. هاي. حط titre نتاع الغنايه، ايش تحب اسمها ال titre؟ كوكا، لا كوكا، لا كوكا. لو ساعة لو ساعة، باهي، لو ساعة، باهي. لا كوكا. حط لنا generate، حط لنا generate، خلينا نشوفوا. Generate برا، خلينا نسمعوا هاي. اوه، عالمية عالمية دي ال AI، عالمي. لا كوكا. ايش قال قاعد générer ولا؟ اي، générer اي. ولا مشيت يا حمادة، مشيت. اي، هاني عنا الاولانية، نسمعها. لا. Yeah. يزقق المدينة تحت ضوء القمر، نحكي عن حياتنا ونقلب بالصفحات، نكتب سطر. الناس يمشوا بسرعة وأنا وحدي هنا، أحلامي في جيبي كأني كنت في غفوة سكنية. نعيشها كل يوم، نتحدى الصعب، نغني من القاع للقوم، صوتي يعلى وانشر الامل في كل قلب. انا التونسي من بلاد الشمس والجبال. والله صحيح سمارة. الى البحر، قصص الناس حقيقتنا، تاريخ مليء بالشجاعة، نحكي كل لحظة ما كفحتنا. قاسينا الأوكاد لكن ما نقايسش الفشل، ما نوقف. يودي تنجح على الاخر برجولية يا ودي غنية. ايه. يا ودي غنية في دقيقتين هذيا تتبيعها ببرشا فلوس، مش normal. حط لي بعد، حط لي بعد. يا دينا اللي بعدها، خلينا نكملوا هذه، شخت عليها بلي، خلينا نكملوها بلي. نواصل نعيش بلي اسمع. بكل فخر، احلام الشارع نعيشها كل يوم، نتحدى الصعب، نغني من القاع. صوتي يعلى وانشر الامل في كل قلب. انا التونسي من بلاد الشمس والجبال، بربي كلب. لا نحلم معا ولا ابني المستقبل بيد واحدة، نرفع الصوت في هذا السفر من تونس للعالم، نزل النغمة نحو الحرية واحلامنا العظمة. نواصل الطريق نبني النجاح بالإرادة، كل كلمة تعبر عن شعورنا تركب مع كل نغمة. أنا الممثل، أنا الصوت الذي يتحدى الزمان، هذا رابي، هذا حالي وهذا إعلاني. إذا كان لديك أي تعديل أو إضافة فلا تتردد في إخباري. لهنا زلحة لهنا من ناحية قال لي يفهم، قال لي ماهوش عبد السلام، يعني ما نحيتهالوش، قال لي لو كان هذيك نتاع ال AI. وانا من غير ما نحي حما، انا نحطهم الكل راهو يتعداو direct. يا ودي قال لي لو كان إيه، عندك ما اضافه ChatGPT. يدي علاش هكاك عملتها لي؟ خلاص مرة ثانية ترى، يلا لا كوكا. زقاق المدينة تحت ضوء القمر، نحكي عن حياتنا ونقلب الصفحات، نكتب سطر. الناس يمشوا بسرعة وأنا وحدي هنا، أحلامي في جيبي كأني كنت في غفوة سكنية. أحلام الشارع نعيشها كل يوم، نتحدى الصعب، نغني من القاع للقوم. صوتي يعلى وننشر الأمل في كل قلب. أنا التونسي من بلاد الشمس وجبال، بربي كلب من جبل إلى البحر. بالله فما واحد في الشات اسمه بوسة قال وين الراب في هذا؟ عايش خويا، ما شفنيش كتبت له راب في تونس؟ هذا هو الراب في تونس. ال AI يعرف الراب في تونس مع هو الراي، فهمت؟ donc عايش خويا، هذيك clash en direct، هذيا ال ChatGP ال AI يكلاش الراب تاع تونس، فهمتني؟ الله خير. قصص الناس حقيقتنا. لا، الأولانية باهية. بالشجاعة نحكي كل أحلام كفحتها، كسينا الأوقات لكن ما نقيسش الفشل. اسمعني، نعملوا لها كليب هذا برشا. اسمع الكليب، حط hip hop، حط hip hop، حط aggressive، حط يمشي زيد هذه trap hip hop و rap. هذايا يعمل، لا لا، هذه عندي فكرة أخرى أنا، عندي فكرة أخرى، دقيقة بركة. écrire. بقول اكتب لي بالتونسي غنية راب تونسي قول. Une chanson In Tunisian language، قول باللغة التونسية يا حبا باش يفهمك يا دي راهو عبد السلام. Chanson De Coca et de maman, le maman et de la pistole. غل غل. La pistole et Cuba. في ليل الفراق قلبي محطم، ذكرياتي تحرقني. هذا هو ChatGPT، يلا. هو في ليل هو الفراق المعلم. برا هذيا. يلا. تعملها خويا وتهبطها، العنوان اسمه ليالي الفراق. باهية، نمشي ونعمل، كيفاش نعمل الثاني؟ نعمل actualiser. فسخ فسخ كل شيء، فسخ كل شيء. لا لا، ذي كي نحب نهبطها، ذي نحب نهبطها. يا ودي هذوكم يقعدوا، ما تفسخوش يا حما. يقعدوا، اوي اوي. يا ودي فسخ الكتاب يا حما. نفسخ الكتاب، يلا. فسخ الكتاب يا حما. برجولية عالمي ChatGPT، ربي ال AI. ربي خليكم عينيكم، انا محتوى. خليكم عينيكم. والله. يا تي حلنا عينينا، عندي نهارين التالي محضر فيديو باش اجي تفرج فيها. ايش البيت الاول نحيه بالطبيعه، قال له يفهم في ليالي الفراق الكورس. عبد السلام الله غالب اللي عندك انت عبد السلام. البيت الثاني الكورس. انا الشادو جو باهي خويا، اذا نصير لك كل شيء paragraphe ضربه واحده يهبطها لك، ولا يقول لك لا جزء لازم لم إذا يحزنوا. كنت ترغب في أي تفاصيل تغييرات فلا تتردد في إخباري. هذه بس لازمنا نحيوها. باهي. بدل ال type يا حمد، حط hip hop، اكتب hip hop. ليه نحب راي راي راي. راوي sad، حط sad. راب. Emotional، واكتب سمارة، حط هاشتاج سمارة. يس يا ودي يهديك. باهي، نمشي لهنا، اسمها ليالي الفراق، العنوان ليالي الفراق، voilà. يلا. Sad. يلا. يلا generate. Generate. ايش قالت في الوحيد هم؟ والله خير عاد ينجح على الاخر. برشا عندي برشا سيتيات هكاك. الفراق يا قلبي حبيبي. والله apparemment كيك ماشي. يا روح. واللي قال لي وانا وانت. هاي كبر برشا. يمشي يا عم. وروتانا. اوه يا في ليالي الفراق قلب محطم، ذكرياتك تحرقني وانا وحدي في العتمة، اسمع صوتك في الريح، كلمتك تمسح جراحي، لكن الوقت يمضي وانا اعيش في الذكريات. يا لا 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 وينك تروح، غيابك يخلي قلبي يسوح، كل أغنية تذكرني بك تزيد جراحي. يا قلبي أنا تعبت من ملامحي. ما عادش باش الرابي، انا باش نكتب له وخليه وحده. نجم نحط بصوتي انا، نقول له نجم نعمل حاجة فيها بصوتي انا. نجم. اي سهلة برشا، نجربها ترى. زيد واحد اخر تحط صوتك. ايه كيس حياتي غنية ذي يقعدوا 4 سنين يخدموا فيها. ولا مسلسل générique تاع مسلسل. صرخة لكن ما حد يسمع، دنيا مظلمة والشوق فيها يتقطع، كنت أتمنى نكون سوا فرحانين، لكن الحزن طلع ترك قلوبنا حزينين. حط بعد عم هذيك سيد تحط صوتك. ليه هذيك كيس برجولية مش normal مع اسمع الموسيقى. اسمع والله يضرب. وينك تروح، غيابك يخلي قلبي يسوح. نشوفوا اللي بعدها ترى. بيموت خليج قانون واحد وعود. بعد عليه الماء، بعد عليه الماء. شنيا هذا؟ في ليالي الفراق قلب محطم، ذكرياتك تحرقني وانا وحدي في العتمة، اسمع صوتك في الريح، كلمتك تمسح جراحي، لكن الوقت يمضي وانا اعيش في الذكريات. يا ليل يا ليل وينك تروح، غيابك يخلي قلبي يسوح، كل أغنية تذكرني بك تزيد جراحي. يا قلبي أنا تعبت من ملامحي. لا level مش normal بالرسمي، ما كنتش نتصوروا باش يخرج musique. Bon تو النطق نتاعو كيف هي مشكلة، اما مش normal. تصلح الكتيبة. يا انا نمشي نحي حطمني، مثلا حط حطمني direct، نحي الياء، فهمت؟ ذكريات. صلح الكتيبة، يعاود يخرج لك، ويعاود حتى يخدم لك version ات اخرين حمرة، مازال في نفس الاغنية حاجات اخرين يخدمهم لك. وانا وحدي في العتمة اسمع صوتك في الريح. العتمة نحاها، عتمة حط في الظلمة حمرة، نحي العتمة حط ظلمه يا حمرة. جراحي لكن الوقت يمضي وانا عايش في الذكريات. يا لي يا لي جفر وينك تروح، غيابك يخلي قلبي يصوح. نحي العتمة وحط ظلمة يا حمو. ذكرني بيه يزيد جراحي قلبي. اسمع وليتها catchy الغناية، ريتها ولا catchy الغناية. يا ودي مش normal، اما كنت تحطها بالفرنسي. هي chaîne YouTube حمرتها ولا chaîne YouTube، حياتك سهلة برشا تولي copier-coller. الفنان مجدي مشاعر ما يعرفوا حتى حد. يا ودي AI سميه AI song. كلهم يوليو بارولات ما فيهمش حتى غلط. كيفاش باش نشكلهم بلحوس؟ فهمت المشكلة وين؟ اما ليه مش يلزمك clavier arabe، حل في جوجل clavier arabe حمد. باهي، كيف باهي تو انا مثلا نحب نعمل كليب باهي فيديو، شنو هي ال site اللي نمشي له نعمل فيه؟ بلا دقيقه، اول حاجة نحب نحط صوتي انا مثلا على هذا. Normalement تلقى هيك generative voice هيك تلقاها. ويني؟ لازمك تقرا تغني الاغنيه، normalement تلقاها غادي، ما جربتهاش انا راهو ما. اي نحب نحطها بصوتي، كيفاش نعمل؟ نجيب صوتي من غنية اخرى ونحطه ولا كيفاش نعمل؟ Normalement فما هكاك وفما تنجم شوف تقرا privé verse. في الديسكورد، لحظة بركه. الكوبلي اللي في شوارع تونس ضوء الكاميرا كيف ترجمتها، حطيتها. هذايا. اي. هذايا غنية. واحد copier-coller ويهبط على اليوتيوب هكا. اما راهي الموزيكا ما تذهبش من برشا موزيكات، تنجم تطيح في ال copyright. شنو هي تطيح في لا فماش ال copyright؟ copyright. باهي، صوتي مش في ال site هذا. باهي، كيفاش نهز هذه؟ نجم نتيليشارجيها؟ نجم نتيليشارجيها؟ ايه هاك فلاش اللي باهي. هبطها فلاش. هذه download. Download. باهي. Download هبطها الاغنية في ال PC. انا عملت لها download لل audio نتاعها. باهي، download ال audio، déjà اني هبطتها. باهي، وين نمشي الولاد باش نحط؟ تو نحطها نوترون، تو نحطها البارولات نتاعك جايين يشوفونا طايحين، اما احنا الصامدين. هذه تمشي، هذه تجي انظف من الاخرى. هبطها. لا لا يا عاطف، انا نحب نتعلم كيفاش نبدلها. check ديسكورد حما، تو نفسر لك برشا حاجات. باهي خويا، باهي باهي البق. باهي، اول حاجه ال site اللي باش نعملو منه نحط انا صوتي انا، وشنو اسمه بالله؟ شنو اسمه؟ Sorry على الغناية يا حما، انا غناية. الولاد اسمه upload audio هكا، upload audio. لا لا، يعرفوا يظهر لي روبرتو كارلوس، اما لا ما فاشل تاع ال site تاع روبرتو كارلوس. تحب نرد الاغنية هذيا بصوتي؟ كانت عندي ال site نسيته صح والله، download عليه في ال PC.